نصيف، هاي كيفك؟ ميرسي. شو اخبارك اليوم؟ تمام رواق؟ ما بعرف سبق. نصيف بدي اسالك بس شو شعورك انت تغني مع الفنان العظيم الكبير عندليب الدقي؟ بس قل لي شو شعورك، خبرني، مو المعروف يعني ما بعرف شو بدي اقول. يعني ميرسي لمدام لورا ولكل الاساتذه، يعني هذا حلم كبير انا من انا حربوه هالقد كنت، وانا بتمنى اغني. الله يوفقني يعني، ويعني انه انا فرصه اغني مع فنان الاجيال، مطرب المطربين، ملحن الالحان، مغني الاغاني، ملك الكون، اله البشريه، الاستاذ عندليب الدقي. يعني ما بعرف. اوكي نصيف، شو بتخبر جمهورك اللي عم يحضرك برا؟ صار لك جمهور برا نصيف، بس قلي شو بتخبرهم، شو بتقول لهم للجمهور اللي برا؟ ووصف لي شو شعورك بالاكاديمي، وشو بيميزك عن رفقاتك بالاكاديمي؟ يعني انا بحس حالي حربوق هيك، وخفيف دم، والكاميرا بتحبني كثير، ولذيذ هيك قريب على القلب، وعند الحرب انا اكبر حربوق. وبقول يعني شو بتقول للجمهور؟ ما بعرف، يعني بحبكم وما بعرف. طيب شو بتغني لنا اليوم للجمهور هيك غنية على الكاميرا مو المعروف؟ طلع بس طلع جينا عيونك. في غنية أنا كتير بحبها بحسها هيك لازقتني لزق. يا سيف العلي أعداء طايل، يا هادر دم الأصايل، ويلا اللي تحدى ويلا، ويلا اللي ناوي قاتل، يابا ويلا اللي ناوي قاتل، يا سيف العل أعدى طايل، يا هادر دم الأصايل، ويلا اللي تحدى ويلا، ويلا اللي ناوي قاتل، يابا ويلا اللي ناوي قاتل، يا سيف العل أعدى غادي، رافع يا سيف البوادي، رافع يا سيف البوادي، يا سيف العل قعدى هادي، هيا انا لارحل من وادي الوادي، كرمال القصر المايل. ميرسي لكم. شكرا شكرا نصير، شكرا. كيف حالك؟ هاي يا اخبارك؟ اهلا اهلا، كيف الصحة؟ ايش الحمد لله الحمد لله. شو محضر لنا الفان الجاي؟ اول شيء ثانك يو على السؤال، ميرسي حبيبي لك، ميرسي. انا محضر ان شاء الله بدي كسر البرايم الجاي، بدي حطمه، وان شاء الله بدنا نفوت ونعمل كثير اغاني حلوين، وانطرونا وللجمهور الحبيب الاردن اولا، انطرونا. شو شعورك انك انت في الاكاديمي، وشو بيميزك عن بقية الطلاب؟ شعوري اني كثير مبسوط، نشكر الله، ثانكس جاد، ميرسي اني انا بالاكاديمي. بس شو بيميزني؟ المشكله اني انا مش وديع الصافي ولا ملحن زين، بس بدي اقول لك اني انا عندي 10 اصابع بشعل الدنيا فيها، بحرقها كثير، بحرقها كثير. منيح كثير منيح، جمله قويه قويه حبيبي. شو بتحب تغني؟ بحب اغني اغنيه لفرقه هاي واي باند عندنا بالاردن، من انس برشان، اغنيه من التراث الاردني انا بحبها كثير، هن حدثوها بس هي من التراث. انا بحب اقول نزل على البستان يا عنيتي يا يابا، والله وحل شعرين
كل البنات نجوم يا عنيتي يا يابا، والله وانت قمر عيني وضيعيني يا عنيتي يا يابا، تسوى لي وكل القرابة يا عنيتي يا يابا، ولقعد بتالي الليل يا عنيتي يا يابا، ويا عنيتي يا يابا. آه كل البنات نجوم يا عنيتي يا يابا، والله وانتي قمر عيني وضيع عيني يا عنيتي يا يابا. انا بشكرك لاني انا مش جايب الجيتار هالمرة، ضلعت بالتونالتي شوي، بس انه انا بغني مع الجيتار. انا اسف حبيبي، ما في مشكلة، ميرسي لك. تفضل. ما حدا بيقوم، ما حدا بيقوم.